السلام عليكم ومرحبا بكم على قناة فيسمات. في هذا الفيديو سنقدم لكم إن شاء الله بروغرام ديال ماتس درجة الأناليز اللي غديرو إن شاء الله في فيستي وفاكولتي سيونس ولي كون ديكول بحال الإنسان والإنسجي والإستي والإنسان، وسيرتو غنهضرو على الجبر والأناليز ديال إس أن. دونك بالنسبة لي فيستي كاين الباركور اللي كاين إس إم بي ميب و ميب سي، وبعض المرات كتلقاو سولمون وحدة فيهم. وبالنسبة للفاكولتي سيون كتلقاو إس إم إي إس إم أ دي هما، وتلقاو تاني إس إم بي و إس إم سي. وبالنسبة ليزيكول الآخرين بيان سيغ كتلقاو يدخلون كومان فيه كلشي. بالنسبة لهاد ليزيكول هادو كيدخلون كومان غاديكون على الشعبة اللي غديرو في كل إيكول، ولكن بالنسبة للأناليز ولا الجبر كلهم كتقراو فيهم لي ميم موديل أبوبخي. بالنسبة للبي سي جدا هي كتقراو هاد لي موديل تاع الجبر والأناليز، ولكن ماشي لي ميم شابيتر ولكن موان بروفوندي بارابور أوز أوتر. دابا غادي نحاولو نقدم لكم في هذا الفيديو هذا مجموعة جميع الدروس اللي غتقراو خلال هاد السنة هادي، خلال بروميير اني بروميير سيمستر. دونك غنبداو بالجبر و ابخي غندوزو لاناليز. دونك غادي نحاول نهضر على لي فيستي. كاينين جوج لي باركور اللي هما معروفين من غير بي سي جي. دونك كاين الباركور هما ميب و ميب سي، هاد جوج لي فيليير اون جينيرال كنلقاو لي ميم فيش تكنيك. دونك كنلقاو بحال الشابيتر تاعهم تاع الاناليز و تاع الجبر، ولكن كاين واحد الفرق بالنسبة للميب. بالنسبة للميب تكون فيها الدروس تاعها بلي ابروفوندي، سافو دير تتلقاهم عندهم نفس الدرس ولكن زايدين شي باراغراف ولا جوج، ولا كتلقاو فيها بعض المرات نفس الباراغراف سيونس تكنيك تيديرو ان سول فيليير وحده مجمعين فيها ميب و ميب سي تيقراوهم الماط ولا الجبر ولا الاناليز. ولكن بالنسبة للفيزيك والماط لا، الفيزيك لاخر والسيونس لا، تيقراو غير الماط. كنهضر على الماط اللي هو لا الجبر ولا الاناليز تيقراو نفس الشيء. دونك غادي نحاول ندوز دابا باش نقدم لكم الجبر. بالنسبة للجبر أنا فيه 56 ساعة في السيمستر. هاد 56 نقسموها على جوج الحوايج، 26 ساعة الكور و 26 تيدي، و بليس دو سا كاين واحد 4 سوايع ديال الكونترول. ماشي 4 كل تاع كونترول، تقدر تلقاو علاش درت 4 هنا، تلقاو 2 كونترول بار سيمستر. هاد 2 كونترول فيهم ساعتين سافيدير 4 سوايع، ولكن كاينين لي فاكولتي اللي كيديرو سولمون ان سول كونترول سافيدير غير ساعتين. وهذا الشيء علاش هاد 4 سوايع ممكن تلقى غير ساعتين هنا و ساعتين اخرى نزيدو اما الكور ولا التيدي. اذا هذا بالنسبه للجبر. وغنشوفو لي شابيتر تاع الجبر دابا. لي شابيتر تاع الجبر تقراو مجموعه من الدروس اللي هما هاد الشابيتر لي 6 شابيتر اللي درت هنا، اللي هما غتبداو فوندمون ماتيماتيك. ما تلحقوش السميه فوندمون ماتيك سولمون لا لوجيك لو ريزونمون لي زونسومبل اكسيتيرا. داكشي اللي قريتو ديجا في بروميير باك و دوزيام باك. من بعد غادوزو لي بولينوم، دونك لو دوزيام شابيتر، وغادوزو من بعد لي فراكسيون، وغادوزو الكالكول ماتريسيال ça veut dire les matrices, les systèmes linéaires, etc. وهاد الشابتر الاخر اللي هما اسباس فيكتوريال و لي زابليكاسيون لينيير هما جوج دروس اللي هما جداد. بيان سيغ هاد الباكالوريا ماتريسي تا هو جديد، غير هو جديد بالنسبة لسيونس اكس، سيونس فيزيك و سيونس ناتوريل اس في. ولكن بالنسبة لهادو تا هما بالنسبة لسيونس مات ديجا قراهم، ولكن بالنسبة لسيونس اكس كلشي جديد عليه هادشي. دونك لي سباس فيكتوريال و لي زابليكاسيون لينيير. دونك غادي نشرحهم من بعد هادشي في واحد الفيديو. بالنسبة لكل شابيتر غندوز دابا الشابيتر الأول اللي هو فوندمون ماتيماتيك. فوندمون ماتيماتيك غتقسمو لمجموعة من الفقرات. غتبداو بلا لوجيك، لي زونسومبل لا لوجيك. دونك كاع داكشي اللي كيخص اللوجيك اللي هو قريتو مثلا لامبليكاسيون، ليكيفالونس، اي او اتسيتيرا. السمية تاع اشنو هي التيوريم، اشنو هو التيوريم، اشنو هي التيوريم، شنو هي propriété, etc. Donc, après غاديو لي زونسومبل يعني لينيون لانترسيكسيون etc. من مور هاد لي زونسومبل غتقراو الريزونمون، لي تيب دو ريزونمون اللي قريتو لهم بحال لا ريكيرونس تاع الجو، لا ريكيرونس لابسيود etc.
الكونتر اكزومبل، وغتجيو لي غولاسيون بينير اللي هما تقراو فيهم واحد الحاجه اللي سميتها لا غولاسيون ديكيفالونس اللي هي مهمه بزاف، وهذه كتفيدنا باش نقراو لا ديفيرونس اونتر لي فونكسيون اي لي زابليكاسيون، باسكو هذا كا بارتيكولي تاع لي غولاسيون بينير. فهاد لي فونكسيون لي زابليكاسيون غادي تقراو لا بيجيكسيون لانجيكسيون ايتترا ولا غولاسيون في زونسومبل ايتترا. دونك هذا شابيتر الاخر اللي غتقراو في الفوندمون ماتيماتيك، ماشي شابيتر الاخر، دونك باراغراف الاخر. غادي ندوزو لشابيتر 2 اللي غديرو فيه هو كيهضر على لي بولينوم في ار وفي سي، ولكن غادي تقدر ديرو ان رابيل تاع لي نومبر كومبلكس اللي غادي يعاونوكم باش تقراو لي بولينوم في سي دو اكس. دونك لي بولينوم هما جميع يتكتبوا على الشكل التالي: بي égal à 0 plus A1 x à la puissance 1 plus تاع واحد n AN x à la puissance n. دونك غتقراو هادي البروبريتي تاع النوع ديال الكتابات اللي هما البيت هو factoriser ce polynôme là, de l'écrire sous forme de P1 pour P2 tel واحد Pn. Donc avec P1 P2 Pn هما واحد لي بولينوم اخرين اللي هما عندهم لي دوغري قل، يعني عندهم seulement x à la puissance 1 ولا x à la puissance 2 لي دوغري 1 ولا لي دوغري 2. دونك فاش تقراو هادشي غادوزو باش تقراو لي فراكسيون. لي فراكسيون هما كتابات يشبهوا تقريبا لي بولينوم، ولكن نسميها ils se forment d'une fraction. Ça veut dire que عندنا بي اف غادي نكتبوها على الشكل التالي: واحد بي على واحد كيو، بحيث هاد بي سي ان بولينوم كينتمي لكا دو اكس، وكا دو اكس سوا ار سوا سي. هذا بولينوم وتا هذا بولينوم، ولكن هذا ما خاصوش يساوي لنا لو بولينوم نولار، البولينوم اللي جميع الكوفيسيون تاعو كيساوي بزيرو. لو بيت تاع الشابيتر هذا هو الديكومبوزيسيون تاع هاد اف هادي. ديكومبوزيسيون سوا في ار ولا في سي. دونك غادي تحاولوا انكم ديكومبوزيوه، يعني تكتبوا هذه تولي الكتابه بلو سامبل، ما تبقاش مثلا نختزلوها، مثلا نديرو نكتبوها على شكل مصطفى تاع فراكسيون زائد فراكسيون خلاص كيساعدنا الحساب من بعد مجموعه من الدروس. دونك هذا شابيتر 3. بالنسبه للشابيتر 4 كيتعلق بالكالكول ماتريسيال، يعني تقراو لي ماتريس. لي ماتريس هما واحد الطابلو ما يخلعكمش تسميها، هو واحد الطابلو اللي عوض تكتبو سو فورم طابلو نكتبو سو فورم ماتريس، هو واحد نكتبو بحال الشكل هذا. دونك هذا بحال هكذا، وكيكون وسطو بعض الارقام، مثلا نسميوها A1 1 وغادي حتى لواحد العدد اللي هو A2 AN 1، يعني هاد لا لين هذا. ونفس الشيء هنا غتلقاو لا لين الاولى مع حتى الان، وغتلقاو هادي واحد لا ماتريس اللي فيها دي زيليمون بحال الطابلو. هذا هي الماتريس، وهذا فاش كيفيدونا او باش نديرو السوليسيون تاع كيلكو سيستيم لينيير باغ لا ميثود دو غوس، وكيفيدونا بزاف د الحوايج بطبيعة الحال. هادو من ضمن ليوتيليتي ديال هاد الكالكول ماتريسيال. دونك ابخي غادي دوزو باش تهضروا على سباس فيكتوريال، وغادي ديرو لي زابليكاسيون لينيير. دو شابيتر اللي هما بخي تنجمعو في شابيتر واحد باش يكون عندنا داكشي كوهيرون. دونك هذا تا هو غنحاول نديرو فيديو من بعد. بالنسبة ندوزو دابا لاناليز تاعو بحال الرجبة في 56 ساعة، و 56 مقسومة لثلاث الحوايج: 26 ساعة تاع الكود، و 26 ساعة تاع التيلي، و 4 سوايع تاع الكونترول، ولا ساعتين بطبيعة الحال، وديك الساعتين غتزاد لينا في الكود ولا في التيلي. والشابيتر تاعو هما هادو. دونك غادي تهضرو تو دابور على النومبر غيال وكاع داكشي يتعلق بهم. غادي تهضرو على لي سويت اللي قريتو ديجا بروميير اني في باك و في بروميير اني باك، ولي فونكسيون تاعهم ديجا قريتوهم، وحتى فورميل الطيرور اللي ما عمرو قرا، الا ما كنتوش دايرين بالنسبه للسيونس ما تقراوش شويه، ولكن بالنسبه لكلشي غتقراو لي فورميل الطيرور اللي غادي هو الشابيتر الجديد عندكم هنا، ولكن ماشي شحال زوين. دونك كل شابيتر غنهضرو عليه شويه. غنجيو للنومبر غيال. هادي النومبر غيال كاع اي حاجه كتعلق بالاعداد الحقيقيه، بحال لا غولاسيون دوغ، يعني اكبر اصغر اكسيتيرا، نتوما هادي من بعد غنشرحها لكم، والفالور ابسولو، la borne supérieure, la borne inférieure, la partie entière
اي لا دونسيتي هي اللي جبتها تقريبا عندكم، حتى هي واحد الفقره صغيره اللي غتزيد فيها بعض التمارين اللي هما كيعلقوا لنا لا دونسيتي تاع النومبر راسيونيل في الاعداد الحقيقيه. يعني عندنا واحد العلاقه بين النومبر راسيونيل والاعداد والنومبر غيال، هذه هي اللي زيدت تقريبا. وهذه الباراغراف اللي شويه ما عندكم قريتوها، ما هادشي كله تقريبا راه ديجا عرفتوه غير ما كنتوش دايرينو في نفس الدرس. من بعد غدوزو باش تهضروا على لي سويت غيال. لي سويت هما قريتوهم، داكشي اللي قريتو في السانكيام و سيزيام غادي تعاودو عاوتاني هنا تقادوه مزيان في واحد الدرس اللي هو جا لنا كلشي. ان سويت مينوري، ان سويت بورني، ان سويت ماجوري، لا كونفيرجونس تاع لي سويت ادجاسونت، شكون لي سويت، شكون لي زيد شويه هما هاد لي سيغمون امبواتي فولزانو دي ستراس و سويت دو كوشي. كنهضر هذا اون جينيرال تاع قاع الطلبه، ما كنهضرش على سيونس مات كاين شي حوايج يقراو في هادشي. بالنسبه لسيونس اكس لا. من بعد غادي نجيو للشابيتر 2 3. شابيتر 3 تاع هو واحد الشابيتر اللي هو تيهضر على لي فونكسيون ديال فاريابل غيال، و حتى هما قريتوهم. قريتو لا ليميت ديال فونكسيون، قريتو لا كونتينيتي، قريتو لا فاريابيليتي، قريتو التيوريم دو غول، وقريتو التيوريم ديال الكرواسمون فيني. هادو التيوريم بجوج اللي غتكونو تحطو عليهم البوان اللي غتخدمو عليهم بزاف. اما هادشي كله راه قريتوه، يعني تيعاود لنا يفكرك في هادشي باش نتا كتحاول انك تهز تاني كلشي داكشي وتقراه بوحدك، وتولي تعرف كل حاجه علاش لايقه، ماشي بحال الليسي كنت كدير الدرس باش تخدم التمارين وصافي. دونك هذا بالنسبه للشابيتر 3. وغندوزو للشابيتر نيميرو 4 اللي هو واحد الشابيتر ابوبخي جديد عليكم، اللي هو كيهضر على لا فورميل دو تايلور اي ديفلوبمون ليميتي. هو غير كيفاش نحولو واحد لا فونكسيون من فونكسيون عاديه اللي هي كنعرفوها كونتيني لواحد الفونكسيون عندها علاقه بواحد البولينوم. وهذا الشيء باش هذا كتكون لابليكاسيون في لي تيب دي فونكسيون. دونك هذا شابيتر جديد ولكن ما تخافوش منه، هو سامبل. دونك هادو بالنسبه لشابيتر 4 والاخر اللي عندكم في الدرس ديال بالنسبه للاناليز. اي دونك ابخي هادو اون جينيرال لي شابيتر اللي غديرو خلال هاد السنه هادي سيرتو في البروميير سيمستر. ومن بعد غنحاولو شاك فوا نعطيو دي فيديو في كل شابيتر باش نفهمو ونديرهم ديك الساعه بالعربيه ولا بالفرنسي. المهم شاك فوا خصنا نحط ان فيديو اللي هو غادي يفيدكم وغتفهمو من خلالو ونحطو بعض التمارين وزابليكاسيون اللي تفهمو من خلالهم الدروس تاعكم كلهم ديال بروميير سيمستر في الجبر وفي الاناليز ان شاء الله. بون كوراج.